انا هيك طبعي، اللي حبلة يحكي معي حبلة، اللي ما حبلة يصطفل. ماشي جميل، بس اعرف انه انا ما راح حل عنك، لا تبطل العادة. مرحبا طنط. اهلين سهام، اهلين، تفضلي. مرحبا عمو. اهلين. كيف الماما؟ منيحة، بتسلم عليك. الله يسلمك ويسلمها. وكيف استعدادك للكفاءة؟ ماشي الحال، بس بالرياضيات مقصرة شوي. ولا يهمك، عمك جميل هون، عادي ودلي على الشغلات مانك فهمتيها. تفضلي. مو هون، على الطاولة، عدي على الطاولة. ماشي، عن اذنكم مشان ما ازعجكم. هنا هنا، وين رايحة؟ بدي فوت شوف الاولاد، بركي بحاجة لشي لساعدهم. لا اسمعي لقلك، انا بفوت بدرس الاولاد وانت بتدرسي هي. لا معلي حبيبي، انا بكالوريتي ادبي، ما بفهم بالهندسة يا مهندس، بعدين عيب هالحركات. روح. تفضل يا عم. هنيك لو سمحتي. قولي لشوف شو اللي ما عم تفهميه بالهندسة. عمو، في هاي النظرية ماني فهمانتها كثير. هاتي لشوف. أني منون؟ هي الثالثة. أيوة. والسابعة. okay ماشي، أعطيني الدفتر لشوف. ماشي. حنرسم، رح نرسم المثلث. عنا ألف جيم دال. ألف ألف دال، شو هاد ألف دال؟ هاد ألف دال؟ إيه ألف دال، أنا عم بسألك هذا شو؟ أيوة شو هاد ألف دال؟ وتر. صح صح. ألف جيم. أوف، ألف جيم، شو هاد ألف جيم؟ ألف جيم؟ طيب شو هاد ألف جيم؟ أنا عم بسألك هذا ألف جيم شو؟ ضلع قائم. برافو عليكي، هذا ضلع. جيم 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 دال، شو هاد؟ شو هاد جيم دال؟ جيم دال شو؟ ضلع قائم ثاني؟ برافو عليكي. هي شو؟ هي شو هي؟ هي؟ ايه هي هي ايه؟ هي شو هي؟ ايه؟ زاوية قائمة؟ صح. أصبع عنا وتر، عنا ضلع، شوفي لي ايدي مزبوطة هون. ايدك هون صح، هي ضلع وهي ضلع ثاني. هلا حلي المسألة على الهواء النظرية. امسكي يلا، تفضلي لمحلك وحليها. يلا تفضلي تفضلي.